انت خي انت هم غسوله بيوم مسوين سلف للوادم مضحكين عليه. شو اسوي؟ اريد فلوس. تشترين خشرم للبيوت وما ادري شنو يا لا، سوالف. لا. شنو تشتري؟ غير الواد تخلي لك وجه محبوبين اقول لك الوادم. خيا هسه ام نعيم. ابو جبار مسوي عملية مالتيش؟ مع المصران اعور، عليش ما ناخذ له سيت سفن ونمشي نشوفه؟ تفضل، تريد تاخذ له وهو متهورج الزلمة مع المصران اعور. شاش خذي له ناخذ؟ خذي له مناظر. ها؟ اي. مناظر. اقول لك عوفينا من هذا يا بقاط. مجبله. لا. لا مو مجبله. شوف بيسكله هاي الويا منين المرة؟ هذه هاي نبض مين هذه؟ ولد زحمة، نبدا بعبايتك ده، نبدا بعبايتك عشان قصيرة. كنتور. قصيرة غريبة. هيك ام نعيم، شوفها هيك. يلا فلوس. شنو بس ها دوقف مداك، اي والله بس هذا مطيني فقر. مين هذا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا بعد اختك. شلونك اخوي ام نعيم؟ هلا اخويا، هلا بيك، هلا هلا بعد اختك. شلون شنو صار؟ شنو مش لابس مدل؟ كان باب مال همر. منين هذا؟ الله يستر عليك ها اخويا، منين تعرفني انت؟ ما عرفتيني؟ شو غريب بالسلف انت، ما اعرفك. انت يا هو اقول لك. انا اخوك ابو شاكر. اخوك ابو شاكر، صار لك هواي ما شايفتني. مش ميت؟ لا انا عدل بس كنت متغرب. لا انا عدل بس كنت متغرب. نعيم نعيم، ايش سويت انت؟ منين جيت راسك كان جوجل بلاي؟ ام نعيم هي هذا اخوك مدري السندباد جايب بيسكل. شنو هو وين على سبيستون؟ هسه ابو تحشيش تقوم يا اخوي، شوفي شوف اخوك هذا اللي لابس سفره. ويا ابو شارك خويا، ويا بالليل ولا لثلث والناد. يا اخويا ابو شاكر وصباح ضلوع مربدات. ويا ولا على الراحة وحرامات، انا مالت لطم يا روحي. من وقت كان طالب ابتدائية. ولك خويا دمعتي جرت مشقت خدي، اي خدي ومكاتب لابن امي يا ودي. ما يوصل بالقفر. ولك خويا للعين هاي تعدي يا ابن امي. اقول لك ام نعيم، انت مو قلت لي نعيم طالع على خاله؟ انت وش صدق ابو شاكر؟ اي ابو شاكر. وين كنت؟ كنت متغرب اخوي. مبين من هذا غاطك خويا متغرب، شرك معلم مال العربي. كان خرزة سليمان. خويا انت صدق. اقول لك تبيني جيتنا وشك غم. ام نعيم هاي المفاجاة.